السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله راكم بخير حبيباتي. بغيت نشارك معكم فيديو على الادخار حبيبتي، على الكموسة. الكموسة كما هضرت لكم في الفيديو السابق، الكموسة سلكت المحاين، الكموسة اللي تحل لنا الأزمات وقت الشدة، الكموسة هي اللي نصيبوها. راح نبدا في الفيديو تاع اليوم إن شاء الله بتعم الفائدة اللي دخلت. نقولها مرحبا بك، ما تنساوش تضغطوا فقط على زر ال j'aime وتفعلوا زر الاشتراك. يلا معا نبداو إن شاء الله على فيديو تاع اليوم. الفيديو هو تاع الادخار. اي وحده فينا حبيبتي سواء ماكثه سواء عامله، لازم عليك الادخار. الادخار اللي هو نلقاوه وقت الشدة، كما نقولوا يقول لك خبي قرشك الابيض ليومك الاسود، احنا نقولوا ان شاء الله اليوم الابيض وللافراح عامة. انا شاركت معكم من قبل طريقتي كيفاه نجمع المال، اللي هي طريقة بسيطة كأي امرأة. أنا نوجه في هذا الفيديو نصيحة للعاملة ونوجه نصيحة للمرأة الماكثة في البيت، وحتى العزبة اللي عندها الاب تاعها وعندها خاوتها، تقدر كي تقري انك تجيبي دراهم تجيبي. قلت لكم انا كنت من قبل شاركت معكم مبلغ انني نجمع فيه، قلت لكم راه باقي لي 450 نقفل المليون، الحمد لله نقفلتها وفتها باذن الله. ومن قبل كنت دايرة مبلغ ما شاركتوش معكم، اليوم نشاركه معكم. قلت لكم اللي هي ما نستحقروش بالصرف، اللي هو هذا هو حبيباتي الصرف. دائما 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 نقول لكم طريقه اللي راهم جاهلينها بزاف، هي انه اللي تكون متزوجة وحتى اللي تكون عامله.